السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم غادي نخدمو دي زيكزارسيس ديال دوزيام اني ديال بروميير اني، بروميير ا بي سي، السمستر الثانية. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب والجيم، اللي ما كانش ندير سبسكرايب يديرها. بالنسبة عندي لنا اكزرسيس 1 سامبليفي ا بي اي سي تيل كو ا ايغال، عندي هادي هي لا فالور ديالها، عندي بي هادي لا فالور ديالها، سي ايغال. دابا انا ملي غادي نبدا خدام معاكم غادي نخدم معاكم غير ا بي و سي، نتوما اللي غادي ديروهم راسكم بحال هنا فاكتوريزي دي او اي اف تيل كو. دونك انا غادي ندير معاكم دي، نتوما غادي ديروا او اف. ديفلوبي جي اش اي اي تيل كو. غادي ندير معاكم جي وانتوما غادي ديروا الشيء الاخر حتى هنا ريزودر لي زيكواسيون سويفون. دونك عندي هادي وهادي وهادي. دونك نمشيو دابا سامبليفي ا بي اي سي. دونك نمشيو نديرو غير غير هادي وانتوما غادي ديروا لي هادو ريوسكم. دونك هاهي سامبليفي ا بي اي سي. دونك غادي ندير غير ا. دونك هاهي عندي 4 ا بلس 2 بلس 7 ا بي موان ا بلس 3 ا بي موان 15 11 موان 11. دونك هنا الا بغيت نخرج هادي اشنو خاصني ندير؟ خاصني هنا عندي 4 ا فين كتكون عندي ا، فين عندي ا عندي في هادي راه فيها ا ولكن فيها ا بي، دونك ما كنمشيش نديرها مع هادي. دونك 4 ا كتمشي ليا مع موان ا. عندي 7 ا بي دونك كتمشي مع 3 ا بي. دونك كنمشي نشوف اشنو اللي لاصق ليا في 7 واللي في اللي عندهم ا بي. دونك هي هادي. والاعداد اللي بحال عندي هادي بلس 2 وموان 11. هنا عندي هذا راه تاغم وهذا تاغم، هذا تاغم وهادو تاغم، تاغم تاغم، متفقين؟ دونك كنمشيو نقربو. هاهي 4 ا موان ا كتهز بالاشاره ديالها، متفقين؟ 4 ا موان ا بلس 7 ا بي، فين اللي فيها ا بي عاوتاني هي هادي بلس 3 ا بي، متفقين؟ هنا عندي بلس 2 الاعداد مع الاعداد موان 11، متفقين؟ دونك عندي ا هادي 4 ا موان ا، 4 ا موان ا هي 3 ا. هنا عندي بلس 7 ا بي بلس 3 ا بي. دونك 7 بلس 3 هي 10، كتبقى لي ا بي، متفقين؟ عندي 2 موان 11 اللي هي موان 9. كنتمنى يكون هادشي واضح. وبنفس الطريقه غادي تخدموا ليا الاخرين. دابا نمشيو فاكتوريزي. دابا غادي نمشيو للدي، نديرو الدي. الدي عندي ايغال 4 ا بي بلس 16 ا دي. دونك هنا في الفاكتوريزاسيون كنمشي كنشوف اشنو هو اللي كيتشابه ما بين هاد الترم وهاد الترم. عندي هنا ا كتعاود فيهم ا. هنا عندي 4. هنا نقدر نجبد من هاد 16 نجبد 4، حيت 16 كنعرفوها هي 4 فوا 4. هاي غادي نمشي نديرها نفكك. هادي هي 4 فوا 4 ا بي. هاي دي ايغال 4 ا بي كتبتها بلس 16 اللي هي 4 فوا 4 ا دي، متفقين؟ دابا اشنو هو اللي كيتشابه هنا؟ كيتشابه ليا 4 ا و 4 ا. دونك كنمشيو كنحيدو هاد 4 ا نكتبوها بعدا. دي كتساوي 4 ا. هاي 4 ا فاكتور، كنحلو القوس واللي شاط ليا كنكتبو. دونك هنا شاط ليا الا حيدت 4 ا شاط ليا بي هاهي، وشاط ليا بلس. وهنا اللي حيدنا 4 ا شنو بقى ليا؟ حيدت 4 ا بقات ليا 4 فوا دي. 4 فوا دي راه هي 4 دي. كنتمنى يكون واضح هادشي. دابا نمشيو للسؤال الثاني. ديفلوبي جي اش اي اي. انا غادي نمشي ندير غير جي وانتم ديروا الاخرين وتلوحهم ليا ان شاء الله في الواتساب ولا في لي كومونتير. دونك عندي جي شنو كتساوي؟ بي فاكتور بي بلس 2. دونك ديفلوبمون هي كنديرو هاد بي فوا هادي وهادي فوا هادي. دونك بي فوا بي و 2 فوا بي. دونك داكشي اللي غادي نديرو. هيا بي فوا بي بيناتهم بلس، هاي بلس 2 فوا بي، هاي 2 فوا بي، متفقين؟ دونك جي ايكال بي فوا بي هي بي او كاري بلس 2 فوا بي هي 2 بي. كنتمنى يكون واضح هادشي.
دابا résoudre les équations. عندي 2x moins 5 égale 5 plus 6x. هنا المجاهيل الطرف والأعداد الطرف. هنا عندي 2x في هذا القنش، وهنا عندي 6x. دونك هادي بلس 6x بلس 6x لديت الطرف الاخر غادي تولي موان 6x. دونك 2x موان 6x. متفقين؟ هادي ديت الجهه الاخرى ولات موان 6x حيت فيها مجهول. هادي فيها مجهول وهادي فيها مجهول. دونك هنا عندي 5 هاني خليتها. هنا عندي موان 5 حتى خاصني نديها الجهه الاخرى غادي تولي بلس 5. دابا كيبقى لي الحساب 2x موان 6x هي موان 4x. هي موان 4x ايكال 5 بلس 5 هي 10. دونك هنا الا بغيت x كندير قسمه هي 10 ديفيزي باغ موان 4. هي 10 ديفيزي باغ موان 4 اللي هي موان 5 سور 2. دونك هنا هادي اللي مكتوبه هنا لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون اي موان 5 ديفيزي باغ 2. هنا ما جاتش باينه ما عرفتش علاش. دونك هادي لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون اي 5 ديفيزي باغ موان 5 ديفيزي باغ 2. دابا نمشيو لهنا عندي واحد الطابلو. الطابلو ديالاش ريزومي لي نوت دونك ديال واحد النقاط ديال واحد الكلاس لي بروميير اسي بحال الشكل ديالكم كيقراو في السابع. هاد الكلاس عندي لي نوت اللي جابوا لي نوت راه انا شرحتهم لكم بطريقه اخرى في الدرس، ولكن هنا لي نوت راهما لي كاركتير و نومبر دي زيليف راهي ليفيكتيف صافي. دونك هنا لي نوت شنو هما لي نوت اللي عندنا 5 الدراري النقاط اللي جابوا الوليدات عندي 5 وعندي 7 10 12 13 16 18 و 19. متفقين؟ لي نومبر دي زاليف الدراري اللي جابوا لي 5 جابوا لي 2 دراري، الدراري اللي جابوا لي 7 جابوا لي 4 الدراري جابوا لي 7، 8 الدراري جابوا 10، 6 الدراري جابوا 12، 5 الدراري جابوا 13 الى اخره. متفقين؟ هنا في السؤال قال لك كومبليتي سو طابلو. دونك نعمروا هاد الطابلو حيت هاد الخانات غادي يكونوا عندكم خاويين، هاد 2 و 6 غادي يكونوا عندكم خاويين. يعني شنو بحال غادي يقول لك القضيه ليفيكتيف كوميلي. دونك كننزلوا هاد 2 متفقين، كنديروا 2 هادي اللي كتكون من هنا في ليفيكتيف اللي هي نومبر دي زاليف كنهبطوها هي 2، كنديروا 2 بلس 4 هي 6 بلس 8 هي 14 وكتبقاو غاديين بحال هكا. يعني 14 زائد 6 20، 20 زائد 5 25، 25 زائد 5 30، 30 زائد 1 هي 31، 31 زائد 1 هي 32. متفقين؟ دونك العدد ديال التلاميذ هنا ولا كتسمى ليفيكتيف جلوبال هي 32. متفقين؟ 32. هذا يعني كنتمنى يكون واضح لنا. دابا غادي نمشيو السؤال الثاني. قال لك كالكيل لو بورسونتاج دو توت لي زيليف كي نون با دو موين. دونك الدراري اللي ما جابوش ليا المعدل. متفقين؟ الدراري اللي ما جابوش ليا المعدل البورسونتاج ديالهم. متفقين؟ دونك الا بغيت البورسونتاج ديال لي زيليف اللي ما جابوش ليا المعدل، دونك فين هما اللي ما جابوش ليا المعدل؟ هنا عندي 5 يعني الدراري اللي جابوا لي 5 والدراري اللي جابوا لي 7 هي 2 زائد 4. كاينين بزاف ديال الطرق انا غادي نوريكم وحده منهم. الدراري اللي ما جابوش لي المعدل هي 2 زائد 4 اللي هي 6. دونك 6 الدراري اللي ما جابوش لي المعدل كندير 6 مقسوم على 32 نضربها في 100. كاينه الطريقه هذه ولا كاينه الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه حنا نخدموا بها الطريقه بعدا. هيا عندي بي شنو كتساوي هي 2 الدراري اللي ما جابوش لي المعدل كاين هذا وهذا يعني 2 زائد 4. 2 زائد 4 اللي هي 6 مقسوم على 32 6 مقسوم على 32 في 100 عطاتني هي 18.75%. متفقين؟ دونك هذه النسبه، هذا هو البورسونتاج ديال الدراري اللي ما جابوش لي المعدل. ناخذ اكزامبل يكون كان هنا قال لك يعني لي زيلاف اللي جابوا لي المعدل. الدراري اللي جابوا لي المعدل اشنو كنديروا؟
كاينه الطريقه الاولى، نحسب هادو اللي ما جابوش لي المعدل، ندير 100 ناقص هاد العدد 100 ناقص 18.75 غادي تعطيني البورسونتاج ديال الدراري اللي جابوا لي المعدل. ولا كنحسب الدراري اللي جابوا لي المعدل، دونك 10 راه جاب لي المعدل، دونك ندير 8 زائد 6 زائد 5 زائد 5 زائد 1 زائد 1، دونك كنحسبها 8 زائد 6 اللي هي 14، 14 زائد 5 اللي هي 19، 19 زائد 5 اللي هي 24، 24 25 26، دونك 26 ندريه، كندير 26 قسمة 32 عدد ديال التلاميذ. دونك عدد التلاميذ اللي انا باغي اللي هما اللي ما جابوش لي المعدل اللي هو حسبناهم قلنا 26 نعاود نحسبهم 8 14 24 25 26، دونك 26 دري اللي ما جابش لي المعدل. 26 مقسومه على عدد التلاميذ الاجمالي اللي هي افكتيف جلوبال اللي هي 32 متفقين، مضروبه في 100، وكنشوفوا الخارج شحال غادي يعطيني. ولا نقدر نحسب البورسونتاج بحال ما هكا، هادي كنحسبها يعني كندير 2 في 32 نضربها في 100 شحال كتعطيني، وهادي شحال كتعطيني، دونك كتولي بلي شيفر متفقين. دونك انا عندي الدراري اللي ما جابوش المعدل حتى لهنا، يعني ما واصلينش ل10، يعني اخر نقطه هي 7، دونك 7 غادي ندير هادي زائد هادي هما الدراري اللي ما جابوش لي المعدل، البورسونتاج ديال الدراري اللي ما جابوش لي المعدل. الا بغيت حيت كاينين بزاف ديال الطرق، انا دابا كنوريكم تقريبا كاع الطرق. دابا نشوفوا الدراري اللي جابوا لي المعدل في نما، الدراري اللي جابوا لي المعدل هي من 10 والفوق، دونك كناخذوا البورسونتاج من 10، دونك كنديروا هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، كتعطيني النسبه راه هي البورسونتاج في الاخر، كتعطيني شحال البورسونتاج اللي سميتو، يعني اللي الدراري اللي جابوا لي المعدل، البورسونتاج ديال الوليدات اللي جابوا لي المعدل. كنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء.